أشهر يوتيوب. لأعرفكم عن حالي، أول شي أنا اسمي تارا العساف، سورية، عمري 21 سنة وعايشة بأستراليا، واليوم حيكون أول فيديو يوتيوب لإلي. so اليوم رح سافر لأول مرة لحالي، أهلي ما رح يجوا معي، وحبيت يكون هيك أول vlog لإلي مميز وفيه لحظات حلوة وحماس. أنا كتير متحمسة ورايحة على بيروت لأول مرة، رح روح لهنيك، فكتير متحمسة وحبيت إني وثق هذا الشي على يوتيوب عشان يضل ذكرى حلوة. okay guys، so رح احكي لكم شوي عن شو رح يصير هلا. اليوم 14/7/2025 حيكون تاريخ اول فيديو يوتيوب لإلي، وحيكون تاريخ نزلتي على لبنان الساعة 1 تقريبا، فانا لازم اطلع على المطار الساعة 4، طيارتي الساعة 8:45 المساء، فلازم اكون قبل 3 ساعات بالمطار. سفرتي تقريبا شي 22 ساعة، فاول شي رح اروح من سيدني على قطر، ومن قطر على بيروت. بتمنى انكم تحبوا الفيديو و let's go. شوفوا امي شو عملت لنا اليوم. اوه، قول hi ليوتيوب. hi. شو شعورك انه بنتك رح تسافر اليوم لحالها؟ لا. خلص بطلت اسافر. okay هيك تمام. وطبعا اخذ معي شيء صيفي لحتى بدل بقطر، لانه بتعرفوا هنيك كثير شوب. هي الشنطة فيها جوازي ووراقي وهيك قصص. وهذا هو outfit السفرة. الحمد لله لانه معي جواز سوري، وقفوني وقت طويل برا، تقريبا ضليت ناطرة شي قريب الساعة حتى ختموا لي الجواز وهيك وقدرت اخذت ال ticket وفتت، بس الحمد لله اخر شيء لكني جوا فتت، وهلا باقي 35 دقيقة. let's go. Sorry، عم دوري على مي، ما في ولا محل عندهم مي، اشتريت هدول. الحمد لله لقيت مي. ثلاث ساعتين عم بحكي، اخر شيء طلعت ما عم صور اصلا، فهلا رح اعيد كل شيء. انا جبت هي مشان وقت بدي نام، اعطوني هنا هي المخدة وهي البطانية لانه بتصير برد كثير هون، وكمان السماعات مشان اذا بدي اوصلها على الشاشة. في هي ما بعرف شو هي، تعالوا نفتحها ونشوف سوا. okay so فرشاية اسنان ومعجون اسنان صغار هدول، مسكر الاذنين. okay هاي طماشة عيون اذا بنزعج من الضوء، طبعا انا ما بنزعج من شيء، كيف ما زتتوني بنام. هاي شو هاي؟ جرابات. تعالوا ورجيكم الطيارة، هلا العالم بعدهم عم يفوتوا، انا فت اول وحدة تقريبا، فتعالوا ورجيكم. okay so هون مقعدي، هيك الشبابيك حدي. اوه هاي الطيارة، بلشت الطيارة تمشي. طبعا نصيحة، بس تطلعوا بالطيارة كلوا علكة مشان ما تحسوا بالضغط على اذنكم، كثير بتفيد. بعدين هلا حاسة انه هذا حلم ورح فيق هلا. بلشت تسرع. اجى الاكل، عندنا دجاج مشوي ما بعرف مع بطاطا مسلوقة وخضرة. عندنا هون خضرة كأنه تشيز كيك ما بعرف، عصير مانجا. جربت صار لازم نام. رح اعمل شعري على طبيعي ورح شيل make up وحط mask ونام. بعد 14 ساعة وصلت هلا على مطار قطر، غيرت ثيابي وكلارو. شوفوا وين أنا. Oh my god، صراحة كثير كانت متعبة الرحلة الأولى، كثير تعبانة مع إني نمت شوي، نمت شي 4 5 ساعات، طاقتي صفر. رحت جبت coffee، تفتلت بمطار قطر، كتير حلو المطار بجنن، بس ما معي كتير وقت فما بقدر اتفتل على راحتي. شفت الدبدوب الاصفر، حديقة منيح اللي لقيت الحديقة، كتير كنت حابة اشوفها. ما بعتقد شفتها كلها، اللي بيعرف اذا هي الحديقة كلها ولا في بعد خبروني. بعتقد اكيد في بعد لانه بتذكر شايفة فيديوهات غير هيك، بس it's okay. اليوم ما كتير معي وقت، بس وقت ارجع بيكون معي تقريبا شي 4 ساعات ونص هون، انه لازم ضل هون، فاكيد بشوفها اكثر. 30 دقيقة بالضبط بتفتح البوابة، الطيارة الثانية وعلى بيروت. كثير غريب الموضوع guys والله. كل شوي بلاقي شغلة أحلى من الثانية، يعني بحس مطار قطر بده تقريبا شي 24 ساعة لحتى تخلصه كله. حاليا عم حاول لاقي الحديقة، ما بعرف إذا بلحق لاقيها قبل ما يصير وقت طيارتي. بحس oh my God كأني لقيتها. هي هي صح؟ لقيتها. بس متخيلين انه هذا مطار؟ Oh my god. Okay so هلا حروح على الطيارة. Okay guys، وصلنا على لبنان. Welcome to Lebanon. Hi guys، صار لي 3 ايام واصلة على بيروت، بس من هيك من العجقة، واول يوم وصلت تعبانة. صراحة أكون صريحة معكم، أنا نسيت إنه أنا لازم أصور يوتيوب وما صورت شيء مشان هيك. اليوم هو يوم الخميس 17 الشهر، وكلياتنا بنعرف شو في ب 17 الشهر ببيروت، صح؟ حزرتوا صح، حفلة الشامي. ما فيني اعيط. So امبارح كان عبود عنده تدريب للحفلة، ورحنا انا والبنات فرجنا على التدريب وكان كتير حلو. So نسيت قلت لكم نسيت صور يوتيوب، فمصورتهم بالطول، رح احط لكم الصورة هون. Okay وهلا رح احط لكم الفيديوهات. وبعدين اليوم الخميس 17 الشهر، فاليوم هي الحفلة اللي كانوا بيتدرب عليها امبارح. So هلا حاطة ال eye patches، لافة الغرة. طبعا شعراتي بدي ارفعهم لانه كتير شوب. Okay guys، هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله تكونوا حبيتوه وتسليتوا وانتم عم تحضروا. بوعدكم بالمرات الجاية اني رح احاول اصور اكثر، بس اعطوني شوية وقت لاتعود على اليوتيوب. انا ب 3/8 رح اروح على حفلة اهدن كمان، اكيد يعني انا جاية على بيروت لحتى احضر حفلات الشامي. فما تنسوا تفعلوا زر، ما تنسوا تفعلوا زر الجرس، ما تنسوا تعملوا subscribe وتحطوا like وتفعلوا زر الجرس هدول. ها ها ما تنسوا تعملوا subscribe، تحطوا like وتفعلوا زر الجرس مشان يوصلكم كل شيء جديد بنزله. I love you so much. Bye. يا ما قلبي ضحى فداهم، بس ما حدش دام.